كما قلت لكم البارح، نزيدو نتلاقاو اليوم ان شاء الله 11 كنا ملحيين باش ندير لكم ان لايف ولا اون فيديو. مي جينيرالمون يعني ندير لكم ان لايف دو بريفيرونس، راني نسيي ندير لكم دي روسيت لي ما يشدوش بزاف الوقت. السلام عليكم. بون اليوم قلت لكم ندير لكم لي بينيي. ما كاش اي واحد اللي ما يحبش لي بينيي. فوالا كيما موالفين تلموا شويه باش نبداو في لي زانغريديون اي لي ميزور. سلام محمد طارق قاسي حبتيش سفيان طارق. اليوم هم رجال راكم قاعدين في الدار. اليوم نتوما ديروا واسمو ديروا باش يسقهواو، ديروا ان غاتو باش يسقهواو. هذه هي قاعدين في الدار الحجر الصحي مليح يفيدكم شويه. اللي مزوجين يعاونوا نساهم، واللي ماشي مزوجين لي سيليباتير يعاونوا يماهم خواتاتهم. مليح مليح. كاتي زكي وعليكم السلام ام هيثم. والله غير لاباس الحمد لله. كيما قلت لكم نكون في الموعد. بون درت شويه غوطار زوجو شحال راهي 20 بديت. قلت لهم كل يوم ان شاء الله كل نهار ندير لكم حاجه. 11 كنا ملحيين. اليوم الجمعه ندير لكم لي بينيي. والمبرجه تاع البارح كان يبعثوا في البريفي قالوا لي ورينا كيفاش بعد ما طيبتيها وخبيتيها. هاي ليك نورمال تخبيوها في لابواط ما يصرى لها والو. هاي ليك هاي خبيوها عادي حاجه ما تصرى لها. كونترير تولي مبسه اكثر واكثر كي تقعد بارده. خي وريت لكم البارح. هاي تشوفوا هاي تقعد مبسه. تبدو تاكلوا وخبيوها في لابواط تغرقوا عليها. هذه على البراج ولا المبرجه. واحد كيفاش يقول لها بو على لي بينيي راني بارطاجيتهم لكم. والله مش فيت وقتاش صورتهم برك. اليوم حنديرهم لكم اون ديريكت. مساء النور ام هبه، واش راكي؟ فريال فدوى. بون راكم صافا بديتو تطلعوا شويه. بون نبداو في اسمو في لي بيني تاعنا تاع اليوم. نرفدو عندنا هنا 500 غرام دو فارين، 500 غرام فارينه
كيما نقولوا رطل فارينه، نص باكي تاع كيلو فارينه هاوليك. نزيدو مغرف صغيره تاع السكر، اون بانسي د سال، اون بانسي د سال، قرصه ملح، فوالا قرصه ملح، حبه بيض. نزيدو ان باكي دو لوفور شيميك، ونزيدو مغرف صغيره تاع لا لوفور دو بيير. نزيدو كوم انا ما عنديش ياغورت ناتور حندير باك، ونكملوها بالحليب. ونزيدو تاني زوج مغارف كبار تاع لا مارغارين فوندو، ندوبهم. فوالا نبداو في لا بريباراسيون. بون نسحقوا بيان سور الزيت بور لا فريتور، نسحقوا الزيت القليان مقله والزيت بيان سور. فوالا نبداو دوكا بسم الله. حمينا برك ديري هكذا. كما قلت لكم رطل الفارينه، نزيدوا لها مغرف تاع الزيت، مغرف سمحوا لي، مغرف تاع السكر، تاع مغرف تاع السكر هايليك، مغرف تاع قهوه تاع السكر. نزيدوا اون بانسي د سال، نديروا النواشف قبل، اون بانسي د سال هايليك منا. نزيدو لا لوفور شيميك، نديروها منا من جهه في لو كوان. والفارينه لازم تغربلوها. هايلين ولا غير هايلين هادو، هاد لاغوصات هايله، راك ندير غير بهادي نخدم غير بيها. واش تانيت بون نخلطو كلش كيف كيف. نزيدو زوج مغارف تاع الكرا اللي هي لا مارغارين، معمرين هكذا. ندوبها في الميكرووند. نخلطو هادو ما بيد هكذا. نخلطو هادو، نزيدو نزيدو اون كويير تاع لا لوفور دو بيير، كيفاش نقولها بالعربيه، لا لوفور تاع البولونجي، خميره الخبز. فوالا هايليك. نخلطوه هكذا. نزيدو الزبده هذيك نقصوها، ديروا كلش. نزيدو زوج حبات بيض،
هادو سي لي بينيي. نقصو برك معني ما نسحقوش. الزبده خلاص. نحطو كلشي على فوا. وانا قست بون دير لي ميزور كل واحد باش يقيس كيما قلت لكم رطل. الرطل تاع بسمو مازلنا هادوما والزيت. Combien? Yaourt nature. نطموها بالياوغت ناتور وحدو. اللي ما عندهاش نورمال. بسم الله. هاي لك. نحطوها هكذا. الرطل يكفيكم قسمة تسقهواو بيهم يقعدوا لكم حبيبات. اللي ما عندهاش غاشي بزاف دير نص 250 غرام. انا درت 500 غرام دو فارين. دوكا نروح ليها وقت ناتور. هاد لي بنيه يخدموا فينا بيان كوم يفو. اكتيفيا ريجيم باش نديجيراو. غادي نقصر. نكملوها بكونديون. تفرغوا بشويه وتخلطوا سينو تعميوها تاني. بون الا عميتوها زيدوا لها شويه فرينه كيف كيف. الا كانت يابسه شويه حليب، الا كانت جاريه شويه فرينه. شنو برك هادية لازم نخلوها تريح. دا هو المشكل تاع اللايف. كي ندير اللايف المشكل الكبير كامل وين راه على لاباط كي تريح. كيما اليوم اون اتوندون يعني نخلو لو طون نخلو لاباط هادي سو روبوز شويه. نعطيلكم جبدوا ورقه وستيلو نعطيلكم كلكو غوسيت تكتبوهم. نعجنوها شويه برك نديرلكوها بشي حاجه. والحليب خلاص. الا شفتوها تلصقي بين يديكم ديرها شويه فرينه. تركوها ابين برك. كي تشوفوها برك ولات ليس تحبسوا. فوالا واش قالت لي الوصفه؟ سي لي بينيي. قلت لكم 500 غرام دو فارين. بون بالعربيه 500 غرام فرينه. زيدوا لها 2 حبات بيض. زيدوا مغرف صغيره تاع السكر، مغرف صغيره تاع خميره الخبز. زيدوا لها 1 باكي دو لوفور شيميك. زيدوا قرصه ملح. لما كان قرصه ملح. ياغورت ناتور
زوج مغارف كبار تاع زبده دايبه، وطموها بالياغورت ناتور وكملوها بالحليب ودلكوها هكذا شويه تولي برك ليس. كي تشوفوا لاباط ولات ليس تخلوها تريح شويه في تخمر شويه، من بعد نطاليوها. كي نطاليوها تاني ونحلوها ايتو، ونديروها بالمول تاني نخلوها تريح شويه. وانا نسيي كيفاش ندير لكم حبيبات. لا ميسقسوني على تاع البارح هذاك اللي درتو تاع قليان فوغي بالشوكولا فوندو، هذاك درت اللايف تاعو عنده 3 ايام دوسلا، قالوا لي عاوديهولنا. دوك نعاود لكم لي ميزور تاوعو، لي ميزور لي زانغريديون. كي تشوفوا بلي ولات لاباط ليس تحبسوا، واللي ما تلصقش تحبسوا. فوالا هكذا خلوها تريح. كوم دابيتود خلوها تريح شويه. دوك نوريك نلقاو برك البلاصه اللي خدمنا فيها البلان دو طرافاي. جوستومون هايل مغل هايل ميم بهاد لا غوسيطه هايل. شوفوا كيفاش يخرج. انا بغا نخليه يريح، ها منكتبش عليكم نتوما برك باش نوريلكم كيفاش. نولو ما بيت لي غوسات. واش راكم حابين كوم غوسات نفهمكم فيها؟ ما بيت يخمر شويه تخمر لنا لاباط، ونعطي لكم من عندي كلكو غوسات. صالي نسلام، واش راكي صافا؟
بريوش يجيك تخيل بالك تكثري له تقليه بزاف بالفرينه، عبالك بريوش لازم يجيك شويه ليكيد، ما يجيكش شغل، ما يجيكش اون بات شغل تلميه وكذا، فهمتيني؟ لازم يجيك خفيف. فهمتيني ليديا؟ لازم يجي يلصق في يدك. السميد ما كاش داوه كامل ما قعدنا والو. قولوا لي البنات كش حاجه. قولوا لي حبيتوا هكذا نكملوا كل نهار نديروا حاجه ولا نحبس. بيان سور اللي حبيت تاني نسيت ما قلت لكمش طابوني لاشين ديالي تاع اليوتيوب، لو ليان راني حطيته في اسمو، حطيته في لاباج ديالي. بلا مزيان ليديا، اكتبوا لي البنات اسكو نكمل هكذا كل نهار ندير لكم حاجه ولا نحبس. يبارك في عمرك، ميرسي. قولوا لي في عجبوكم لي غوسات ديالي ما عجبوكمش؟ على حسب ما راني حطيتو عجبوكم، مي راني نسقسي فيكم اسكو عجبوكم ولا لا. لا فين راكم؟ وسط تاع نكمل هكذا. هي تري بيان، ميرسي ام محمد. ان شاء الله ان شاء الله ربي يقوينا، ان شاء الله ربي يبعد علينا هاد الوباء، واللي ماتوا ربي يرحمهم. لازم نكملوهم وهاد السمانه نقعدوا في ديارنا. باسكو الدواء ديالو سي تقعد في الدار، ما كاش دواء كيما نقولهم في الدار. ان شاء الله على ربي، ان شاء الله ان شاء الله espoir de la vie. ام محمد وفا يخ بعيد الشر وعلاش القريوش ان شاء الله باذن الله ولا غنديره لكم بربي ان شاء الله. بون لا وفا لا غوسيت تاع لا بات سابلي، ياك اخي قصدك لا بات سابلي تاع لي غاتو سيك. وفا ان شاء الله ليديا بلا مزيان ام محمد. وفاء لا بات سابلي تاع لي غاتو.
هاي ثقيله لا كونيكسيون هاد الايامات. أين أنت يا وفاء؟ ما فهمتكش. لاباط صابلي تاع بوغ صابلي لاباط تاع لي تارت ولا لاباط صابلي تاع لي غاتو ساك؟ شوفي ويدا تاع لي تارت نعطيك لي ميزور تاع اون بوتيت كونتيتي وانتيا ديري بون نتوما تاني الاخرين كامل تستفادوا راكم تسمعوا فيا. لاباط صابلي تاع لي تارت سوا ديروا اون كيش ولا لا تاع لي تارت لي تارتولات ولا صالي ولا سكري. اذا سكري ديروا لها بون نعطيكم لي ميزور. ديروا 125 غرام de farine, non, 250 grammes de farine, 250 غرام تاع فرينه. هذه بوغ لي طاخطه ولا لي كيش. ديروا 250 غرام فرينه، زيدوا لها 125 غرام تاع زبده تجيكم كوم اون كريم بوماده فوالا. بسوها بيان في الفرينه. اذا صالي بيتو ديروها مالحه ديروا لها اون بانسيت سال قرصه ملح. وانا نعطيكم كيما ما في نخدمها. انا نزيد لها دو جون دوف تجيكم بسه اللي عطيتها لهم كامل والله غير يشكروني ويدعوا لي باسكو هايله. بسوها بيان، زيدوا لها دو جون دوف، اون بانسيت سال، وطموها بالحليب. انا نحب نطمها بالحليب، وانتم الا حبيتو بالماء نورمال تجيكم بسه، مي بصح دو بريفيرونس الحليب. خلوها في فريجيدير، طموها ما تعجنوهاش، ديروها في ساشي فريجيدير تريح، وجدوا لا فاخس تاعكم حاجه تاع المالحه، حاجه مالحه. واذا حبيتو سكري في بلاصه القرصه تاع الملح هذيك نحوها، ديروا لها مغرف صغيره تاع مغرف تاع قهوه تاع السكر. هذا ما كان تجيكم بسا ما شاء الله. ولا على لي غاتو ساك لاباط صابلي تاع لي غاتو ساك. شوفوا نعطي لكم انايا اللي نخدم بها. كنت نخدمها بكري، نخدم بها العراس، نخدم فيها في العياد ايتو في لي زوكاز. هذيك نخدم غير بها هايله، وتجيكم كونتيتي. نتوما قسموها على زوج. بصح انا نعطي لكم اون ايدي، نعطي لكم هكذا اون ايدي تخدموا بها، وشوفوا نتوما كل واحد كي يشوف على حسب مخروجو. باسكو بهاد لي ميزور تخدموا بها تقدروا تخرجوا 4 انواع كي والو، 4 5 انواع كي والو. شغل تبداو غير تزيدوا عفايس دوك نقول لكم عليهم. ديروا 500 غرام 500 غرام زبده مارغارين، 500 غرام مارغارين تزيدوا لها هادو في القصعه تحطوهم. 500 غرام مارغارين تكون طريه، تزيدوا لها 6 حبات بيض، تزيدوا لها 2 كيسان ونص حتى 3 تاع سكر غلاس، تخلطوهم بالفوي دو بريفيرونس بالباتور هذاك الكتريك باش تدخل مليح الزبده هذيك تولي اون كريم. فهمتوني؟ ويدخل البيض معاها. قلنا مع 2 كيسان ونص 3 كيسان تاع سكر غلاس. من بعد زيدوا لها الزيت، 2 كيسان زيت، 2 كيسان زيت. زيدوا لها مغرف كبيره تاع لافاني، وبداو طموها. بشوفوا بهاد لي تاع 500 غرام تاع زبده و6 حبات بيض يجيكم واحد انا ما نخدم بسيم ما نكتبش عليكم 2 باكيات قريب 2 باكي تاع فرينه تاع سيم، واحد قريب 2 كيلو تاع سيم. نتوما ديروا الباكي الاولاني صفيوه بيان سور مع لا لوفور شيميك، ديروا 1 باكي، من بعد بداو زيدوا بشويه.
بعد نتوما ما تخلوهاش حتى وين تنطموا مليح، طموا هذيك لاباط. نتوما مازال شغل كي تشوفوها مازالها شويه راهي تلصق مليح في يديكم، مازال ما تلمتش مليح. نتوما واش ديروا؟ تجبدوا دي ريسيبيون زوج ثلاثه ايتو، نقسموا لاباط تاعكم على 3 ولا على 4، على 3 ولا على 4. تجبدوا شويه ديروه كوتي باش ديروا بهم لي صابلي هذوك تاع لا كونفيتور مثلا، زيدوا نص واحد اخر شويه تاني ديروه كوتي، خدموا به باريزوم. تقدروا ديروا به واسمو الجاتو شوكولا، زيدوا له الكاكاو، زيدوا له كاكاو وتلموه بلا فارين، تنحوه كوتي، تخلوه لاباط تريح. حبيتو دوطخ موديل، لي موديل اللي حبيتو الاخر تاع الجنجلان، حبيتو المشوك تاع الجنجلان، مشوك باغ تاع الجنجلان زيدوا له شويه كاوكاو لداخل وشتوه يجي مشقق، زيدوا له لا لوفور شيميك وطموه بلا فارين. حبيتو تاني تاع مشوك تاع الكاوكاو لا ميم شوز، زيدوا له كاوكاو لداخل، زيدوا له 2 باكي تاع لا لوفور شيميك ولا على حسب لا كونتيتي اللي تخلو فيها. فوالا ديروه تاني دكوتي. هذه هي تخرجوا واحد 3 4 نواع كي والو. انا هكذا نخدم بهاد الاخر اللي عطيت لكم، هاد لا غوسيت تاع هذه هي القديمه كامل الاصليه تاع لي غاتو سيك تاع لا بات سابلي. هذه هي الاصليه، لا غوسيت الاصليه تاع بكري. تاع دوكا برك لي ولاو يبدعوا، ديري 2 جون دوف و ان اوف اونتيي تو، مي الاصليه هذه هي اللي عطيت لكم دوكا. ولا حبيت دير بشويه دير تقسم لي ميزور على زوج. هذه بور لا بات سابلي. فوالا. هل من سؤال اخر؟ نروح نشوف لاباط هذه كيفاش راهي. كاميرا روحي شوفي لي، جيبي لي برك نشوفها، روحي جيبيها لي. يجيك يابس. خلاص ان شاء الله نديرهولكم ان شاء الله. بون هاي اللي كيريح شويه، انا نزيد نخليها تريح شويه، نحي لكم برك شويه باش تشوفوا كيفاش نخدموها. شتي لي شوفي كامل، شتي لي هكذا. هايلك نحينا شويه باش تحسوا بلي بدات تريح. انا نزيد نخليها تريح شويه. نديرو شويه فرينه. هايلك نديرو شويه لا فارين باش ما تلصقناش. نورمال نزيد نخليها تريح ان شاء الله برك تنفخولي. تحلوهاش بزاف رقيقه. ديجا كي تبداو تحلوها هكذا تجيكم ليس و يعني بدات تريح بيان.
اللي عندها زاستي 30 كون ملح تزيد لها. انا ما عنديش، كانوا عندي في فريجيدير ولاو طريين. ملح بور لو جو ماشي بور الزاست. ولا زعما غسلتهم نقيتهم بالطبع عيتو قلت زعما باش نحي الزاست هذاك والاخر نديرو في الكونجيلاتور جو. كي جا لو فيروس هدايا راح هايلك. نجبد المول باش نحلوها. المول ولا نسيت ما جبدتش، نسيت. نحب نحلوهم بهذا يا نشوفوا. فوالا شكون واسمو راني ندير الاخر لحقتي غوطار سي لي بيني اللي حندير، راني ندير في لي بيني نورمال نخليهم يريحوا. انا خليتهم يريحوا غير شويه ديجا ميم هكذا كي نحلهم ويزيدوا يخلو ان شاء الله برك ما يبهدلونيش يخمروا لي في الزيت يتنفخوا في الزيت. اسمحوا لي تخلي نابيل. عودتينا الوصفه ما فهمتش، نعاود ولا عودتينا؟ دون الزيت هذه تسخن، ما بدا يتسخن لازم تسخنوها مليح. راني شعلت لها. هادو ما نحوهم ما نعجنوهمش. شفتوا كيفاش انا نحوهم؟ شتي برك هكذا نديرهم برك هكذا، نرجعوهم لاباط يريحوا، ما نخدموش بهم ما نعجنوهمش، نديرهم برك هكذا. ها نخلوهم يريحوا عاد نولوا ليهم ابخي. عاملي كيفاش يجوا شتو. وشوكولا مي انا ما نكذبش عليك درتهم لا فوا باسي ما عجبونيش. وشوكولا لا كونفيتور اللي جاو بنان خير. عامليك كي تخلوهم يزيدوا يريحوا نطون برك تسخن الزيت وديروا لهم سوبودريوهم بسكر كلاص من الفوق بزاف هايلين. راني درت لكم نجبد لا كونفيتور. اللي حب يدير بلا كونفيتور يدير لا كونفيتور. اللي حب هذا كيما يقولوا كيستيون تاع لو غو كل واحد واش يحب. اللي يحب شوكولا يدير بالشوكولا. انا عندي شوكولا وعندي لا كونفيتور. سخني برك الزيت
هامليك حليناهم. عندها المول تحلهم بالمول، وحلي عندها الوسمو تسخني برك الزيت، لازم تكون الزيت سخونه مع نقصوا لها. وين جيت واش طيبتي اليوم؟ دي هي لي بينيي. لا غوسيت راني قلتها شحال من مره. 500 غرام دو فارين، 500 غرام فارينه، زيدي لها 2 حبات بيض، زيدي لها مغرف صغيره تاع قهوه تاع السكر، اون بانسي سال، 2 مغارف كبار تاع زبده دوبيهم، ان باكي دو لوفور شيميك، اون كويير كافي تاع لا لوفور دو بيير، وطميهم بالياغورت ناتور، وتكملي بالحليب. تدلكيها شويه حتى وين تولي لاباط طريه، تحطيها تريح سو ريبوز بيان. معك تيطاليها هكذا كيما درت، ديري هكذا القريسات، وكي ديري القريسات نورمال تزيدي تخليهم يريحوا شويه ينتفخوا تاني شويه كيما راكي تشوفي هنايا، كيما راكم تشوفوا، ونقليوهم. فوالا نشوف برك كيف سخنت. سخنت نقص لها. بسم الله، لازم تسخن و بسم الله. بسم الله. كنحكمو تاع لو فيروس قاطرين بهم باش كيحفظوا. شوفوا جيبي لهنا هامليك، شوفوا كيفاش ينتنفخوا. هذاك دوك تشوفوهم لداخل فارغين فارغين. هادو هايلين تاني نديروهم صالي، ما يرفدوا لك الزيت بزاف. شفتوا كيفاش يجوا خفاف. شفتوا هاد لاغوسات غير سيوها. درت لكم حبيبات باش تشوفوا. انا من بعد نكمل كوم داب لا سويت. هون كيفاش يجوا تقلوهم. نتوما ميم تشوفوا هاد لو كوتي الطرف هذا هكا بيض، سنا نورمال راه طايب. هباك فارغين فارغين لداخل ما تمنوش. والقريوش بزاف دومونديتولي نسي نديروه لكم ان شاء الله، ونديرو لكم صون ماشين ويجي هايل. انا درتهم صغار يعني بهاد الاخر، يعني يابا ميو حاجه صغيره. داك يعطيك الصحه سلسبيل. الوصفه تاع لي بيني قلت لكم رطل فارينه، زيدوا له مغرف سكر تاع مغرف قهوه تاع السكر، مغرف تاع قهوه خميره الخبز، زيدوا لها 2 مغارف كبار تاع ماكله
تاع زبده دايبه، قرصه ملح، 2 حبات بيض، باكيت على لوفيغ تاع نوار، نقولها نواره، خميره كيميائيه. وخلطوا كلش بالياغورت ناتور وكملوه بالحليب ودلكيها شويه وخليها تريح. هذا واش فيها، فهمتوا؟ دوك نوريلكم، دوك نزيد نحل لكم 2 ولا 3 تشوفوا بعينيكم. غادي نطفي لها المبيت هامليك. لا راحي من الكابيت. هيا بنا هامليك. شفتوا كيفاش خرجوا؟ شفتوا؟ شوفوا شحال خفاف. نحلوهم شويه. شوفوا لداخل سخونين. هامليك. شفتوا لداخل؟ نزيد لكم وحده. انا كي نعطيكم اون غوسيت يعني تسماني درتها شحال من خطره، سيتها ودرتها وكلاوها في الدار شحال من مره، نحب نبارطاجيها معاكم. هاوليك هاهم، شفتوا كيفاش فارغين؟ والو لداخل، والو والو لداخل. هكذا تقدروا تاكلوهم وحدهم، تقدروا تاكلوهم. شوف هادو هاينين وكنتحشوهم صالي كيفاش يجو اكسترا. هامليك. نديروا لهم شويه كونفيتور، غادي نديروا لها كونفيتور. واحد واش يحب، كاين يحب كونفيتور، كاين يحب زبده. هكذا هامليك خفاف، فارغين والو. نزيد سخونين. نزيد هذه كونفيتور سخونه. هذه ندير لها شوكولا. تمتم تخدموهم ولا غير تمتم. ها كاع خرجوا كاع ماشي قال وحده خشينه وحده زعما اني ما خليتهمش يريحوا. شوفوا شفتوا درتهم الشوكولا. هكذا هامليك. نزيد لكم هاد الزوج، سيوهم ورجعوا لي بالخبر. انا كي نعطيكم اون غوسيت على بالي واش راني نقول. هاهم هامليك. ندوب الشوكولا. هادو هما لي بنيه تاع اليوم كما راكم تشوفوا. سيوهم وما حاش تندموا عليهم. شوفي هذه هكذا. نديروهم بشويه سكر كلاص. فوالا هكذا حاجه خفيفه برك. هاي هايك اللي حبيت دير عليها كابتور ديكرون. ها كيما راكم تشوفوا
ديروهم هايلين. فوالا هم ليك لي بنيه تاعنا تاع اليوم كما راكم تشوفوا. هم ليك راني وريت لكم الداخل كيفاش دايرين، جاو خفاف هايلين هايلين هايلين. مره اخرى ان شاء الله نديرهم لكم في الصالي ونحشوهم بكاش حاجه باي فاخس عندك. هذه هاي لا غوسيت تاعنا اليوم تاع لي بينيي. ان شاء الله تسيوهم وتنجحوا فيهم كما شفتوهم اون ديريكت. تهلاو في رواحتكم. لا بروشين فيديو ان شاء الله، لو بروشين لايف ان شاء الله غدوه ان شاء الله اذا حيانا ربي نشوفوا واش نديروا حاجه واحده اخرى. فوالا هي قلت لكم يجوا هايلين. ام محمد المهم فين نخدم بيهم شحال مره نديرهم لهم في الدار، وانا حاجه اللي نريسي فيها، حاجه اللي ما نعرفهاش نسييها قبل المره الاولى، نسيي شويه مليحه بنينه وخرجت بيان اللهم مرحبا نعطيها لكم. ما جاتش مليحه نورمال حد ما قال لحد. الوغ مي زامي غدوه ان شاء الله اذا حيانا ربي. علي باي.